وعيونك ما اقدر اوصل له. انا هاي الفترة بس اراقب، ان شاء الله بس يصير هجوم انا اروح وياهم واجيبه. انت بس دير بالك على روحك، فدوه اروح لك. الله وياك. جاسم جاسم جاسم، اسمعني جاسم. حميد حميد. نعم بفقط. جاسم وين؟ جاسم اخر شيء حتى يمك. هلو ذو فقار، شلونك؟ اقول لك ذو فقار، اكو شغله ما حاكيها لك. انا كلش جبان من ضغطة القبر، مرات افز بالليل خايف منها. شو تقول؟ شو تقول اذا اختفي وما يلقوا لي اثر يضغطونه؟ اقول لك ذو فقار، انا مطلوب مبلغ العلاج الواده الصيدلية الامل بالحبوبي، وبالصيدليه قال اذا ما تقدر ما برد ذمه، بس بيخالف من يوزعون راتب انطوه، ومطلوب 3 اشهر صلاة. طبعا ما متاكد من عندها، بديت اصليها واخلص. والشغله الثالثة اريدكم تذكروني بزيارة الأربعين، لان صار سنتين قلبي مجمر على الزيارة وما رايح. الفقار حبوب يسلم على الوالدة، خاف ما ارجع وما اشوفه. جاسم جاسم.